Presque à sens unique. Une équipe de défense, une équipe qui attaque, c'était beaucoup plus un exercice à part défense. Mais je tiens à les féliciter sur le plan défensif, ils étaient impeccables. Donc ils ont tenu. Mais Wahdort, il a fait des avoirs à dire mais je pense que défensivement, ils étaient impeccables. On n'a pas été très inquiétés sur le plan offensif. c'était tranquille. Mais c'est une équipe qui sait défendre. Donc, تعبنا باش كانوا بعض الفرص التسجيل اللي ما ولكن الفرصه اللي جات في الاخر حسمات في المقابله ونظن ان النتيجه عادله. وواضح سي فخير. كملوا الاسئله عليهم. تفضل. ما كنظن السير ما كيسير في الامور العمل الجاد والتضحيه ديال اللاعبين سورتو ديال اللاعبين اللي خلاو ان النتائج كاينين. رغم يكون عندك مدرب ولكن لما عندك لاعبين اللي يعرفوا يضحيوا ويعرفوا يكونوا مضامنين في السراء والضراء ما يمكنش يكونوا النتائج. دونك في هذا الباب كنظن كنهضر على الرجاء عامه ناجحه في هذا الشيء. Donc le volet technique, le volet administratif, parce qu'il y a gestion du club et le volet financier. Moi je m'occupe du volet technique. Je pense que le volet technique, هذه الساعة لهذه الساعة الحمد لله غادي في اتجاه صحيح. لحد هذه الساعة كنظن أن هذه واحد 6 ديال الأسابيع أنني فكرت وكنفكر في الاستقالة. مي هاد الأمور كنظن au courant de la semaine prochaine ما يمكن نعطيكم الأجوبة إلا الإدارة ديال الرجاء البيضاوي. لحد الساعة تفرغنا أكثر في المقابلة. الأسبوع المقبل إن شاء الله لها مدبر حكيم. دي ريزو سوسيو عيب وعار أن سيغتان بريس تاخذ استجواب اللي درنا هنا الماتش ديال القسم التاسع اللي حطوا لي السؤال على لابريس وعلى واش داروا. قلت لهم انا اللي بغى يقول شي حاجه يقولها واللي بغى يكتب لي حر. اللي بغى يكتب شي حاجه يقولها انا ما قلتش. خذوا هذاك الطرف وسط اسمه وحطوه من بعد ما هضرت على الاستقاله. هذا الصوت السي محمد ماشي الصوت. الصوت خذوا الصوت بوحدو وملي كتسمع اللي بغى يكتب شي حاجه يكتبها واللي بغى يدير شي حاجه يديرها. انا ماشي اسمه دونك يعني كينفي داكشي اللي قلت. ما عندها علاقه في الكونتكست ديالها تحيدها من هنا وحطها في جهه اخرى وتيرضى اخر. عيب الواحد يكون يهز المستوى شويه. الا قلت راني قلت حنا ما كنديروا لا سياسه والو راه الاخر هذيك كلشي كيعرفها. قلت ما قلتش. خالد غادي من موقع مشاكل 24. السؤال ديالي واش هاد المشاكل اللي كتشوف يعني ما سي بروبليم كوم سا ما بغيتش ندخل المشاكل. جو بريفير نهضر بوكو بلوس على الماتش حيت سي ان بوان دو بريس ديال الماتش. مي كوم لانفورماسيون اللي كانت قالت واللي قلت انا اللي امبورطونت انا حليت لا بارونتيز نهضر هادشي. مي جو بريفير بارلي ديال الماتش ديالنا باش ما نخرجش من اسمو الامور اللي كاين. مي كيف ما كان الحال اي بروبليم كيأثر ديريكتومون على اللاعبين وعلى المردود كله. ولكن كيف ما كان الحال كتسبق الاحداث باش ما يمكنش يتاثروا اللاعبين. لان تاثروا اللاعبين صعيب جدا غادي باش يعطوك في الملعب. ولكن جو بريفير ريستي دون الماتش. سي محمد انا كنهديو دابا عيد ميلاد هذا سي لا فيكتوار ديال لي جوور سي لا فيكتوار بور لو بوبليك. ايه البوبليك اللي كيتبعنا فين ما مشينا. حنا راه ما حتاش كاع تيران، راه لعبنا شي 18 تيران الماتش على العام. دونك سي اون فيكتوار. المكونات كلهم ديال الرجاء كاع اللي رجاوي يربح اليوم. واضح سي محمد. Ahmed Talal de l'ISJC. التلعب ديال المنافسه سيتي الاكسيلون بيلوز. ونعاود عاوتاني نجدد الشكر ديال الناس اللي مقابلين التلعب. فكاين نادي عريق ونادي كبير كيلعب هنا. دونك ملي كونتي روسوا ايسي كتبقى المشكل عندك هو ديال ليكيب تكنيك ديال الملعب. كيقول لك واش يلعبوا 2 مقابلات ولا 3 في الاسبوع. دونك هما اللي غادي يعطيو لوتوريزاسيون. سي ميم با الناس اللي مقابله ولا لا ديريكتريس ديال التيران مشكوره سميره حمامه.
مي سي سون ليكيب تكنيك اللي يدير دابا الغازون يمكن باش تلعب دابا لي فرق يفون ريسوفوار اون بلوس كنظن عندهم ماتش روتار عندهم ماتش روتار دونك هذاك ماتش روتار غادي يلعبوه الاربع ويلعبوا الحد اسكو سي بوسيبل يلعبوا حنا الجمعه هذاك بوسي ليكيب تكنيك اللي غتقول لي سينون اون فا روبورتي الماتش الاثنين ولا الثلاث خص لا باسيونس كاينه في الكره كاينه 90 دقيقه ولا 3 دقائق ولا 4 ولا 5 اللي غادي يكونوا faut être patient. Un but peut venir à la première minute, qui vient à la 93e minute. Mais protéger l'ombre dialogue. Tellement le jeu est serré ou l'équipe adverse rage à l'eau qu'il a réussi à faire quelque chose, mais il n'a pas les repères dialogue. Donc il joue, il peut y aller كيف ما الفين كده. Il faut être patient في الكرة. هتكون شوية الصبر. الكرة كتجي الصبر. راه ماشي فرقه حيت الناس من الرجاء وناس موزنو ندخل السلام عليكم ونعمروا في اربيتراج حنا سنا الرجاوي راكم ربحتوا ونشوف حنا كاع ما نلعبوش كاع نو هي ماتش ويا ان افيرسير قدام كان افيرسير كي ايتي تري بيان اورغانيزي ديفونسيفمون مي الفو تيت باسيون الوقت والصبر وملي تجيك الفرصه القلال خص ليفيكاسيتي سيتادير تجيك نص فرصه خصك تدخلها سينو غتعدي معكم تنعتذر ما شاء الله دائما الناس هنا ديالنا كنعتذر لكم على هاد النرفزه لان اليوم كان خصني نكون فخور بالفريق ديالي لان مقابله رجوليه حتى العشر دقائق الاخيره عندنا ضد فريق اللي اسمه الرجاء البيضاوي العالمي امكانيات بشريه ما نهضرش على المستوى التقني ديال كل اللاعبين ديال فريق الرجاء البيضاوي ولكن درنا واحد السيناريو كنا تنتظروا بان مرتد او ضربه ثابته نسجلوا بها هدف ديال الفوز لان تنعرف المدرب الدفاعي ديال الفريق هانئا الفريق الرجاء البيضاوي ما توفقناش اليوم مازال قدامنا عمل كبير غنشوفوا المقابله المقبله ان شاء الله. هو الفتره ديال 5 ايام ان تلعب مع جوج ديال الفرق اللي درنا مقابله بلاد كونتر الوداد البيضاوي كنت يشهد بالعطاء ديال الفريق الانضباط التكتيكي باش تكون منضبط تكتيكيا خصك دير واحد المجهود بدني كبير. بعد 5 ايام غادي نلعبوا لعبنا مع فريق الرجاء البيضاوي كنا ندلنا سدينا عليه جميع الممرات. تنشكر السي فخير اللي دخل عند اللاعبين وهنئهم على المقابله تيبقى دائما لاعب مدرب وطني كبير الحمد لله اللي مازال عندنا اساتذه في هذا المستوى تيزيدوا يخليونا باش نجتهدوا اكثر لانه باش يدخل المستوى تاع الملابس ويشكر الفريق ما يخلينا الا نزيدوا نجتهدوا اكثر. هذه مسؤوليه علينا. لعبنا مع فريق كما قلت هو فريق الرجاء البيضاوي محتل الصف الثالث اليوم 3 النقاط يعرفوا الاهميه ديالها ولكن كيف ما قلت لو سجلنا حنا لان المقابلات في هذا الشكل تنتهي ب1-0 او 1-1 يعني ان مره اخرى فريق الرجاء البيضاوي. تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.